اصعب خطوه على اي حد بينشئ فيديوهات تعليميه، سواء كان منشئ محتوى او معلم او ايا كان مجاله، وبيسجل شاشه الكمبيوتر عشان يشرح حاجه او شاشه اللابتوب، بيواجه مشكله ان هو عايز يمنتج الفيديو الطويل ده، فبياخد منه وقت طويل في قص الفراغات، وكمان عمل زوم على مكان المؤشر كمان عشان يعمل كابشنز على الفيديو، وطبعا الموضوع بياخد وقت طويل جدا. لكن خليني اقول لك ان كل ده تقدر تعمله بشكل آلي بالذكاء الاصطناعي بدون ما تتعب نفسك، وهيوفر عليك وقت كتير جدا. واهلا بيكم في قناتنا منصة المعلومات. لو اول مره تتفرج على القناه بتاعتنا اتاكد انك مشترك في قناتنا عشان تتابع عندنا كل جديد عن الذكاء الاصطناعي، وهتلاقي على القناه شروحات كتيره جدا هتفيدك بدون ادنى شك. وفي البدايه انا كنت بستخدم OBS زي كتير من الناس عشان تسجل الشاشه، ولكن بحتاج بعد كده انقل الفيديو على بريمير عشان ابدا اقص الفراغات وابدا اعمل زوم على اماكن الشرح واعمل حاجات كتيره جدا، وبتضيع معايا وقت. يعني ممكن امنتج الفيديو الواحد في يوم كامل عشان انشر فيديو على يوتيوب. لكن بدات استخدم فوكس سي، وده برنامج بيعمل الحاجات دي بشكل تلقائي. اولها ان هو بيعمل لك اوتو زوم على مكان الشرح، يعني انت لو بتشرح في مكان معين في الشاشه هو يقدر يعمل لك الاوتو زوم بتاعك. كمان يضيف تاثيرات على الماوس بتاعتك يخليه اوضح للناس. كمان بيقدر يضيف كابشنز على الفيديو بتاعك. كمان تقدر تستخدمه ان انت تعمل تحسين للفيديو بتاعك ويشيل النويز اثناء التسجيل، ويتحكم لك في كل حاجه تقريبا في الفيديو اللي انت بتسجله، وده هيوفر عليك وقت كبير جدا. خلينا نبدا نجرب البرنامج. كل عليك ان انت تدخل من الرابط اللي هسيبه لك في وصف الفيديو وتضغط على فري داونلود. هيبدا معاك عمليه التحميل. حجم الملف هو تقريبا 5 ميجا بايت. هنفتح الملف وتبدا معانا عمليه التحميل جوه الكمبيوتر عشان يحمل فوكس سي على جهاز الكمبيوتر مباشره. وخليني اقول لكم ان البرنامج ده غني بكتير من ادوات الذكاء الاصطناعي جوه البرنامج اللي بتعمل حاجات كتيره جدا لو انت بتعملها بشكل يدوي هتاخد منك وقت طويل. فور انتهاء عمليه التحميل والتثبيت هيظهر لنا الواجهه دي، هنضغط على اوبن. بعد كده هيظهر لك الخيار ده، تقدر تجيب اي حاجه تتناسب معاك. بعد كده دي واجهه البرنامج الاساسيه اللي تقدر تستخدم منها ان انت حابب تسجل الشاشه كامله ولا حابب تستخدم جزء. على سبيل المثال خلينا نتنقل بين اماكن مختلفه ونجرب شويه حاجات كده. يعني هضغط هنا مثلا، اضغط هنا واضغط هنا، ونضغط اماكن مختلفه بالشكل ده، ونفتح مثلا كوبايلوت كده ونروح في اي مكان. يعني بحاول اظهر في اماكن مختلفه في الشاشه عشان اشوفوا هل هيقدر يعمل الفوكس زي ما انا حابب في الاماكن المختلفه ولا لا، عشان اثبت لكم الطريقه. لو عملنا ستوب مباشره بنقلني لواجهه البرنامج وظهر فيها التسجيلات اللي انا انشاتها. لي الفيديو بعد ما اسجله مباشره وهو عامل تلقائيا زوم. يعني لو لاحظتم الشاشه بتتحرك كلها مع الماوس، وعامل خلفيه من تلقاء نفسه ورا الشاشه الاساسيه. يعني هو كانه منتج الفيديو بالشكل ده وخلى الفيديو فيه حركه وموشن بشكل جميل جدا. كمان هنا انت تقدر تتحكم في كل حاجه خاصه بالموشن. هنا طبعا هي في الوضع العادي تقدر تحدد ابعاد الفيديو اللي انت محتاجه، تقدر تحدد الخلفيه اللي ظاهره هنا لاي لون تاني على حسب ما انت حابب، زي ما انتم شايفين كده الوان كلها او الوان سوليد زي ما انتم حابين. كل ده طبعا بيخلي الفيديو بتاعك شكله جميل جدا واحترافي. كمان تقدر تتحكم بقى في الشادو اللي ظاهره ورا الجزء ده. كمان تقدر تتحكم في راوندس اللي ظاهره هنا. كمان تقدر تعمل لها حواف بالشكل ده لو لاحظتوا ده الفرق. كمان تقدر تتحكم في البادنج من هنا. كل ده من خيار الفيديو هنا. هو طبعا ضاف الحاجات دي من تلقاء نفسه. خلينا نشوف المزايا التانية. عندنا خيار مثلا اللي هو بتاع الكورسور. هنا تقدر تتحكم في الماوس وتتحكم في شكله حتى بعد ما تم تسجيل الفيديو بتاعك. يقدر يتحكم في الماوس عادي جدا. تقدر تغير شكله كده، تقدر تغير شكله الالوان مختلفة واشكال مختلفة عشان تخلي الشرح بتاعك مختلف او على حسب الفئه اللي انت بتوجه لها الشرح، وبالتالي هيخلي شكل الماوس بتاعك واضح وجذاب. كمان تقدر تعمل ريبل ظاهره فوق الفيديو حوالينه، يعني مكان ما الفيديو بيتحرك هتلاقيه بيعمل ريبل بالشكل ده. وكمان تتحكم في الالوان والسايز وكل حاجه. لو رحنا للخيار اللي بعد كده وهو انك تضيف تكست، طبعا دي حاجات كلها احنا عارفينها. لو انت حابب تضيف تكست، حابب تضيف شيب او تعمل ماسك في الفيديو، تقدر تعمل الحاجات دي كلها بشكل عادي جدا. الخيار اللي بعد كده اللي هو الويب كام. انت لو انت فاتحه تقدر تضيفه، تقدر تستخدم ويب كام وتعمل ويب كام بالذكاء الاصطناعي، تقول الكلام اللي انت قلته في الفيديو ويظهر على جنب الفيديو عادي جدا، سواء كان رجل او امراه. تلاقي شخصيات كتيره جدا تقدر تستخدمها. يعني مثلا لو استخدمنا شخص زي ده، كل عليك بعد كده بتضغط على جنريت. طبعا المنصه بتديك 30 كريدت فور التسجيل بشكل مجاني للذكاء الاصطناعي، لكن غير كده هتحتاج تشحن كريدت. وهسيب لك كود خاص من لو انت حبيت تشترك في المنصه او تشترك في التطبيق الخاص بفوكس سي وتستخدمه في تسجيل الشاشه واستخدام مزايا الذكاء الاصطناعي. عندنا كمان خيار بعد كده اللي هو الاوديو كنترول. تقدر تتحكم في الفوليوم، وكمان تشيل النويز بالذكاء الاصطناعي، او تحسن الصوت بالذكاء الاصطناعي، او تعمل ميوت، او تتحكم في مستوى الصوت. كل ده بضغطه زر داخل الاعدادات هنا. الخيار اللي بعد كده هو الكابشنز. تقدر تولد الكابشنز بشكل لوكال او تقدر تعملها باستخدام الذكاء الاصطناعي. من الخيار ده بيستهلك 1 كريدت بس. لو ضغطت على كلمه جنريت هنا هيقدر يتعرف على النص اللي في الفيديو او الصوت اللي في الفيديو وباي لغه هو بيتقال، ويولد لي النص بتاعه بشكل مباشر. في خلال لحظات كان ولد لي النص العربي اللي انا طبعا بقوله ظهر بالشكل ده. لو رحت على خيار ستايل
اقدر اتحكم في السايز بتاعه، كمان اقدر اتحكم في مكانه على حسب ما انا حابب، اتحكم في المسافه بينه وبين الفيديو. لو رجعنا مره تانية حابب تضيف ووتر مارك زي امضاء او صوره او اي حاجه على الفيديو تقدر تضيفها من الخيار ده. خيار بعد كده بتاع الموشن بلور، تقدر تستخدم تعمل انيميشن داخل الفيديو يتعمل بشكل تلقائي عند مستوى معين، طبعا احنا مفعلينه. وكان تقدر تتحكم في حركه الماوس تكون بطيئه او سريعه على حسب ما انت حابب، وتتحكم فيها بشكل اكبر. والاعدادات بتاعتها تقدر تجرب الاعدادات دي عشان تشوف كلها هتاثر على شكل الفيديو بتاعك وتخلي النتيجه مختلفه تماما. كمان الزوم اند بين تقدر تتحكم فيها هل هي سريعه او متكرره او بسيطه، كل ده عشان يعمل لك الزوم اللي انت بتشوفها دي بشكل تلقائي في الفيديو بتاعك. نروح للخيار اللي بعد كده وهو ازاله الضوضاء من الفيديو او السمارت كات، والخدمه دي طبعا مدفوعه. لو انت اشتركت في الخطه المدفوعه بتاعت البرنامج هتقدر تستخدمها. لو ضغطت على زر ده هيتعرف على اللغه تلقائيا ويحدد الاماكن اللي فيها الصوت كان ساكت او الاماكن اللي ما اتقالش فيها كلام ويقصها من الفيديو بشكل تلقائي، وبالتالي كل ده هيوفر عليك وقت كبير جدا وهيخلي الشروحات بتاعتك شكلها جذاب اكتر. تلقائيا اتعرف على اللي في اول الفيديو ده قال لي ان مفيش فيه صوت. لو ضغطت على كلمه ديليت هنا هتلاقيه قصه مباشره. الخيار الاخير هو برضو الاثار. طبعا لو انت حابب تقص اي مكان في الفيديو بشكل تلقائي تقدر تحدد كده وتقص مثلا جزء زي ده انا مش عايزه، هضغط عليه كده واضغط على ديليت. وكان خيار كروب اند زوم تقدر تتحكم فيه بشكل يدوي، لو انت حابب تعدل اي حاجه تقدر تعدلها وتقصها بشكل يدوي. وبكده يكون خلصنا تقريبا على كل حاجه في فوكس سي. ايه رايك في النتيجه اللي طلعت معانا؟ طبعا زي ما انتم شايفين الفيديو بيتحرك بشكل رهيب جدا وبيجذب الانتباه، بيخلي اي حد يكمل معاك الفيديو لان في حركه كبيره وبيبان ان هو احترافي. وزي ما انا قلت ان انت تقدر تتحكم في الحركه دي وتتحكم في كل تفصيله فيها عشان تخلي الشرح بتاعك جذاب اكتر. كل اللي عليك بعد كده عشان تحفظ الفيديو هتضغط على زر اكسبورت وتحدد المكان اللي انت عايز تحفظ فيه والفورمات، وتعمل على زر اكسبورت عشان تحفظ الفيديو. خلينا نجرب كده. طبعا متاح فيه لحد جوده 4K و60 فريم، بس لازم طبعا يكون جهازك يستحمل الجوده دي عشان يحفظها. لو ضغطنا على اوبن فولدر هنلاقي الفيديو ظهر عندنا بالشكل ده، ودي النتيجه. على سبيل المثال خلينا نتنقل بين اماكن مختلفه ونجرب شويه حاجات كده. يعني هضغط هنا مثلا وارجع اضغط هنا واضغط هنا ونضغط في اماكن مختلفه بالشكل ده، ونفتح مثلا كوبايلوت كده ونروح في اي مكان. يعني بحاول اظهر في اماكن مختلفه في الشاشه عشان اشوفوا هل هيقدر يعمل الفوكس زي ما انا حابب في الاماكن المختلفه ولا لا، عشان اثبت لكم الطريقه. وبس ده كان الفيديو اللي احنا انشأناه. وبالمناسبه لو عندك اي فيديو سجلته قبل كده تقدر تروح على خيار الفايل هنا وبعد كده تختار على import video to create project، وبعد كده ترفع الفيديو اللي انت عايزه وهتقدر تعدل عليه بنفس الاسلوب. يعني انا مثلا ده فيديو اصلا اللي انت بتتفرج عليه دلوقتي ده كان اوله. لو انا حابب اضيف انيميشن بروح على خيار انيميشن واحدد الانيميشن اللي انا حابب اضيفه، سواء كان سكرين موشن بلور او زوم ان موشن بلور او على حسب ما انا حابب اضيف ايه. بعد كده بضيف هنا في المكان اللي انا عايزه، بيحدد لي اللي هو اتضاف بالشكل ده. بعد كده احدد ان انا عايزه 3D او 2D، وبعد كده احدد بقى انا عايز العرض يكون عامل ازاي مثلا بالشكل ده، فبالتالي الفيديو. وبعد كده اتحكم في الزوم من هنا لو انا عايزه يعمل زوم مثلا كده، واتحكم في الشكل هيكون عامل ازاي او على حسب الحاجه اللي انا عايزها سواء كانت اكس او واي، واتحكم في كل حاجه انا محتاجها. وفي النهايه هسيب لك رابط صفحه فوكس سي وكمان كود خاص، كل ده في الوصف تقدر تنتقل اليه وتشترك في الخطه المدفوعه الخاصه بيهم لو انت حابب تستخدمه على الويندوز او الماك. واظن ان سعره رخيص جدا مقارنه بالخدمه اللي هو بيقدمها، يعني بتبدا ب $4 في الشهر، تسجيل شاشه لا نهائي. وفي النهايه دي كانت كل حاجه عن فوكس سي. هسيب لك الرابط كود الخصم في الوصف. كان معكم احمد من قناه مونستر المعلومات، وسلام. وفي النهاية يمكنك الاشتراك في قناتنا مونستر للمعلوميات لمشاهدة المزيد من الفيديوهات لتنمية مهاراتك. شكرا لكم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وفي النهاية يمكنك الاشتراك في قناتنا مونستر للمعلوميات لمشاهدة المزيد من الفيديوهات لتنمية مهاراتك. شكرا لكم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.